السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم تاني إعدادي. إن شاء الله النهاردة هنحل مع بعض الهومورك الأسبوع رقم 13. أول سؤال choose the correct answer. number 1 in human zygote contains dot chromosomes. تعالى نفتكر الزيجوت جاي من الأوفم مع السبيرم. كل واحد من الأوفم والسبيرم كان عنده half number of chromosomes، يعني الأوفم عندها 23 كروموسومز، وبرضو نفس الكلام السبيرم عنده 23. لو حطينا الاتنين مع بعض يبقى الزيجوت هيديني 46 كروموسوم. السؤال التاني The ovum store the food and nutrients in. يا ترى الأوفم هتخزن الفود والمواد الغذائية في النيوكليوس، سيتوبلازم، سيلولار ميمبرين، ولا في السيل وول؟ طبعا هيكون في السيتوبلازم. رقم 3 fertilized egg، طبعا المقصود بيها الزيجوت is implanted، يعني هتكون مزروعة in the lining of اليوترس، الفاجينا، السيرفكس or the fallopian tube. لا، الزيجوت او الفيرتلايزد اوفم بتكون مزروعة او implanted في اليوترس. السؤال اللي بعده fertilization in humans takes place in. الفيرتلايزيشن هو عبارة عن fusion between male جميت السبيرم and female جميت اللي هي الأوفم. يا ترى المكان اللي يحصل فيه الفيرتلايزيشن فين؟ فاجينا، فالوبيان تيوب، اليوترس، ولا الأوفري؟ طبعا نرجع مع بعض بالمعلومات. الفيرتلايزيشن takes place in the fallopian tube. السؤال اللي بعده dots nourish the embryo during the pregnancy period. يا ترى مين المسؤول عن nourishment أو التغذية أو الفيدنج للإمبريو خلال كل فترة البريجنانسي أو فترة الحمل؟ هل الأوفري، البلاسينتا، السباينال كورد، ولا الأمبليكال كورد؟ الإجابة هتكون البلاسينتا. تعالوا نفتكر مع بعض المعلومة. احنا قلنا إن البلاسينتا هي responsible for nourishment of the fetus during pregnancy through the umbilical cord، لكن مين المسؤول عن النورشمنت أو الفيدنج؟ هي البلاسينتا. السؤال رقم 6 fertilized ovum، طبعا مسؤول منه أو المقصود منه الزيجوت contains dots number of chromosomes. أكيد طبعا زي ما قلت لك إن الزيجوت جاي half number of chromosomes من الأوفم، والنص التاني بيبقى جاي من السبيرم، علشان نحط 23 plus 23 كروموسوم يكون لك 43 كروموسومز. يبقى الفيرتلايزد اوفم contain complete number of chromosomes. السؤال اللي بعده after fertilization the zygote grows forming embryo, mitochondria, seminal fluid or blood. اكيد بعد الفيرتلايزيشن الزيجوت هيبقى جنين، هيبقى عندنا الامبريو. الاسئله اللي بعد كده both right or wrong. ovaries secrete testosterone هرمون. طبعا الإجابة هتكون wrong، لأن اللي بيفرز التستوستيرون هم التو تيستس، أما الأوفريز بيفرزوا الإستروجين والبروجستيرون. فلو عايز أعمل كوريكشن قدامي أكتر من طريقة للكوريكشن، ممكن أشيل التو أوفريز وأحط التو تيستس. السؤال اللي بعده زيجوت is formed before fertilization. اكيد طبعا لا، الزيجوت بيتكون بعد الفيرتلايزيشن او الفيوجن between الميل and female جميت. يبقى انا هعمل wrong وهنقول مع بعض زيجوت is formed before، لا طبعا ده هيكون after. السؤال رقم 3 the ovum contains half number of chromosomes of the female. نفتكر الاوفم contain half number of chromosome، اكيد طبعا فيها بس 23 كروموسوم. بروجسترون help to continuity the period of pregnancy. هل هو المسؤول عن الكونتينيوتي بتاعة البريجنانسي؟ طبعا البروجسترون هو المسؤول عن كده، فهتكون الإجابة right. السؤال اللي بعده write the scientific term. number 1 pear shaped hollow organ expand during the pregnancy. يا ترى مين الأورجن اللي شكل الكمثرى تمام واللي بيحصل له expansion أو يتمدد during البريجنانسي؟ الإجابة طبعا هتكون اليوترس أو الرحم. number 2 a part of the ovum which contains genetic material. يا ترى مين البارت اللي من النيوكليس اللي جواه الكروموسومز؟ احنا عارفين ان النيوكليس بتاعتنا كان فيها الهاف نمبر اوف كروموسومز او فيها 23 كروموسومز، وكان عندنا سيتوبلازم، ولكن السيتوبلازم كان contains الستورد فود، وكان عندنا سيلولار ممبرين وده كان بيعمل كوتنج او بيغلف الاوفم من بره. هو بقى بيسألك اي بارت بالظبط هو اللي فيه جيناتيك ماتيريالز. زي ما انا قلت البارت اللي فيه الجيناتيك ماتيريال ال 23 كروموسومز هيكون ذا نيوكليوس. السؤال اللي بعده feed the embryo during the period of pregnancy. طبعا هيكون البلاسينتا. hormones leads to the appearance of puberty feature at the female. اللي هيبين الساينز اوف بيوبرتي او علامات البلوغ على الفيميل هو طبعا الفيميل هرمون اللي هو الاستروجين.
cycle is repeated every 28 days and ends with the menstruation blood اللي هو عبارة عن المنستريال cycle. الأسئلة اللي بعد كده what's meant by ovulation process and fertilization process. تعالى نقرأ مع بعض الإجابة. Number 1. What's meant by ovulation process? It is the process of production of ova where each ovary releases one ripe ova every 28 days in the exchange with another ovary. What's meant by fertilization process? It is the fusion of the nucleus of male gamete اللي هي السبرم with the nucleus of female gamete ovum to form the zygote or the fertilized ovum. السؤال اللي بعد كده compare between the sperm and ovum according to the size, the motion and the number. نعمل الكومبير between الأوفم أو الفيميل جاميت and the sperm اللي هو الميل جاميت. نمبر 1 السايز. الأوفم بتكون relatively large يعني كبيرة لحد ما. طبعا if it compared with the sperm لو أنا قارنتها بالسبيرم at the sesame seed يعني بتكون في حجم حبة السمسم. والسبيرم طبعا بيكون very small. الموشن الأوفم بتكون not mobile أو بنقول عليها static. أما السبيرم بيكون موبايل. وكلمة موبايل يعني بيتحرك. بالنسبة للنمبر الأوفم طبعا بتكون limited number وزي ما احنا حسبنا قبل كده ان احنا قلنا حوالي عدد الأوفم كلها اللي بتكون عند الفيميلز حوالي 400 أو 455 أوفم. أما السبيرم بتكون طبعا بالبليونز وبنقول عليها large in number. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أشوفكم بخير على فيديو جديد.